صباح الخير عليكم البنات، طليت عليكم بالخير والهنا ان شاء الله. واش راكم؟ كيف راكم؟ انا راني لاباس والحمد لله. حب كيما يقولوا صباحكم برباحكم والورد والفلفل مراحكم. كيف راكم؟ قعدنا normalement اليوم ليلة الشك البنات. نص راه يقول بالسبت رمضان ونص راه يقول بالحد رمضان. المهم سبت ولا الحد، المهم نصوموه بالصحة والهنا، وربي يتقبل منا الصيام والقيام، ويا ربي يثبتنا ليلة القدر ان شاء الله، يا فاقدين ولا مفقودين. اليوم جيتكم بروتين جديد، وهذا الروتين يا البنات شحال نكرهو، على خاطر عندي الماشينه هذوك تاع البلاستيك هذوك تاع بكري. الماشينه نتاعي انا دايرتها في البالكون، شغل نقعد نجبد في الماء من الكوزينة نخرج للبالكون، نفرغ في ال machine à laver من الكوزينة بالبيدون، نهز بالبيدون من الماشينه لل balcon. Mais الحمد لله معليش، خير من الديم، خير من اللي ما عندوش خلاص، والحمد لله يجي نهار ونبدلها باذن الله. وانتم كيف راكم مع تحضيرات رمضان؟ كيف ديروا؟ واش تسحروا؟ احكوا لي البنات واش تسحروا. كيما الزوج نتاعي يتسحر المسكوتشو، لازم المسكوتشو يوميا ولا البريوش مع الحليب. انا ما نتسحرش، نسحر غير فنجان قهوة sans sucre. ايه تفكرت البنات، رانا ريجيم حقا، راح نبداو ال premier رمضان ان شاء الله. وين راكم واجدين؟ شكون اللي حابة قلنا اللي تقبل التحدي تبان هنايا وتوري وتعلق لي في commentaire تقولي راني قابله التحدي. هيا البنات وجدوا رواحكم وبينوا رواحكم، ان شاء الله نوصلوا رانا حابين. كما قلت لكم البنات، اني درت الغسله الاولى الدور. البنات انا نغسل ببينغو هذا اللي المغطى نتاعو حمراء، هايل هذا، الريحة نتاعو هايل، هو ما يرغيش بصح يخرج القش، والريحه نتاعو هايلة تقعد في القش، يعني même كي يلبسوه ولادك ما يحتاجوش يديروا الريحة. والله يا البنات نغسل به، ديما نغسل به. كاين هذا اللي bouchon تاعو غوج، جربت هذا وجربت ال bouchon تاعو ال rose، عجبني هذا الغوج انايا، ريحته تهبل. كيما قلت لكم البنات، الكوزينة نتاعي هي نظيفة، هزيت الكراسة باش دوكا نسيق. même ال hall هنايا هزيت les tapis باش قلت لكم مانيش راح نسيق سياقه يعني كبيرة بزاف، راح نسيق سياقه خفيفة برك. même chambre البنات هنايا نظيفة، دوكا نصلح ال tapis هذه ونسيق. وبعد صلاة الجمعة ان شاء الله نروحوا لنا والزوج نكمل القضيان تاعي. ما قعدليش القضيان يعني بزاف، حاجة خفيفة برك، شوية فرماج وهاكم على بالكم هذوك الحوايج الخفاف. مازال ناقصني شوية تاع les épices، مازلت اي تفكرتهم على بالك، هذو نتفكر راني نهضر معكم وراني نتفكر واش ناقصني. مازالوا لي شوية تاع les épices نكملهم، ويعقب علينا ان شاء الله رمضان هذا بالصحة والهنا يا ربي. فولي يا البنات، هنا كنت كملت الشقا تاعي، سيقت سياقه خفيفة برك ولا غير عييت. هنا la chambre تاع البنات، الكوزينة هي نظيفة دوكا تولول خلاص c'est bon. شوفوا يا البنات شحال غسلت من الحوايج. هذا البالكو معمر بالقش، البالكو تاع la chambre الاخرى معمر بالقش، وهذاك السياج اللي ينشروا فيه القش معمر بالقش. والله غير عييت، والله غير على بها يقول لك العمر يخلص وشقا ما يخلصش. استنوا واش عندكم الضوء. شوفوا يا البنات واش جابوا لي. هذه البارح رحت انا l'école تاع البنات نسقسي على البنات مع المعلمة، parce que البارح الاخر استقبال الاولياء، ونسقسيها ثاني على الامتحانات. تلاقيت بوحده فاميلة راجلي عندها بحاير، قالت لي ارواحي نحي واش حبيتي، عندها بحير فيها شلاضه وفيها المعدنوس والدبشه. حشمت انايا. هيا قبيلة تلاقات مع راجلي ولا غير خرجتهم له لبرا، قالت له استنى نعطيك حاجة، خرجت له شوفي الشلاضه تاعها تاع البحير هذه، شوف شوف واش فيها، شوف بوجغليلو، شوف فيها بوجغليلو. ها قلت لك عطات له الدبشه وعطات له الشلاضه والمعدنوس. كثر خيرها ان شاء الله في ميزان حسناتها، كثر خيرها والله فرحت بيهم كي جابهم لي. المهم قلت لكم هنا البنات دوكا راني نلبس نصلي العصر نتاعي، قبل نصلي العصر ومن بعد نلبس قشي باش نروحو انا والزوج نكملو. قلت لكم القضيان، مادام هي بنتي صغيرة راهي راقده، نروح نكمل القضيان نتاعي ثم ثم ونجي. نروحو غير supérette قدامنا هنا supérette، نروح نكمل القضيان نتاعي ونجي. هنا البنات رحت انا والزوج قضينا، وهذا وراني مروحة. هنا هو يقرب يأذن المغرب وكان راني طالعه للدار. قلت لكم قضيت شوية شوية، كلش غالي، كلش النار شاعله. وتشوفوا يا البنات هنا بعد ما دخلت للدار وفرغت القضية نتاعي من ال sachet، دوكا نفرز القضية نتاعي نخبيه في البلاكار. البنات هذا القضية اللي راكم تشوفوا فيه جاني. 633. بصح وشني شريت les couches تاع بنتي، شريت لها، شريت هذو les produits كانوا ناقصين يخلصوا لي، شريتهم. شريت هذه نحب نخدم بها ثاني، تنشف على الكيف. وهذو جاوني 633. واش راح نقولوا، حليل الزوالي. المهم البنات، صحة رمضانكم، ربي يتقبل منا الصيام والقيام يا ربي، ربي يثبتنا ان شاء الله يا ربي، نصوموا لا فاقدين ولا مفقودين، امين يا ربي. الاذان المغرب انا هو ياذن عليا، نهار كامل وانا هرجة اليوم، دوكا هو ياذن عليا المغرب، دوك نروح نطيب العشاء، كيش ما نديرو عشاء خفيف وخلاص. المهم نقول لكم البنات تبقوا على خير ونتلاقاو في الخير ان شاء الله، وصحة رمضانكم، ونلتقي في فيديو جديد وروتين جديد. سلام البنات.